السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ازيكم يا أخواتي في الله، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وبأحسن حال وبأحسن صحة إن شاء الله، وكل عام وأنتم بخير، وكل سنة وأنتم في أحسن حال. عاملين ايه؟ وحشتوني والله. أنا قلت أجيلكوا كده في فيديو خفيف على جدي بخلطة يا جماعة للغسيل، والله العظيم بتخلي الغسيل منور كده. الخلطة دي يا جماعة صراحة أنا شفتها يعني من على النت، بس ضفت لها حاجة من عندي، الخل معقم طبيعي يا جماعة، يعني أحسن من الكلور والله. وربنا إن شاء الله يعود الأيام علينا بخير يا رب، وكل سنة وانتم بألف صحة وبألف خير. وفضلا وليس أمرا يا أخواتي في الله، أرجو منكم تحطوا لي الاشتراك، تضغطوا لي الاشتراك وتحطوا لي اللايك، وإن شاء الله تبقى سنة سعيدة علينا وعليكم إن شاء الله، والسنة الجاية تبقى أحسن من السنة دي إن شاء الله. بس يا جماعة الخلطة دي كانت عبارة عن شامبو شعر، شامبو اللي هو بيستعمل للشعر، وخل وملح ونقطتين ليمون، وتدوبوهم مع بعض وتضيفوهم مع المسحوق اللي هتغسلي بيه. والله العظيم بتخلي غسيلك فل. وقلت اختم الفيديو بتاعنا برضو بتتبيلة فراخ خفيفة كده على قد حالي برضو. بصوا يا جماعة، ده توم وكزبرة وفلفل اسود وكمون، وهحط لها طماطمية حلوة كده بقرن فلفل يعني التوابل اللي عندك في البيت حطي منها، بس مش كلها يعني لو عندك كتير. بصوا يا جماعة، وهحط ليمونة وهحط زعتر وكركم وحبهان وورق لورا اهي يا جماعة. بعد ما بتستوي في الخلطة دي بتنشيلها من الخلطة دي، بتحمرها، بتبقى احسن من كأنك حطاها في شواية مش في فرن. والله العظيم بتبقى خلطة، وطعم الخلطة بيبقى جميل. لو سبتها في الخلطة برضو بتتاكل، بتبقى احسن من احسن شواية والله العظيم. وكل سنة وانتم طيبين، وكل سنة وانتم بخير، ويا رب وكل سنة وأبقى معاكم كده وتبقوا معايا، وإن شاء الله أنا عشمانة في ربنا أن القناة دي هتكبر معاكم وبيكم إن شاء الله. وربنا يا رب ما يحرمناش من آرائكم الحلوة وعينيكم الجميلة، ومش عارفة أقول إيه تاني صراحة. وما تنسونيش في الاشتراك، وما تنسونيش في اللايك يا جماعة. أختكم في الله يعني. أرجو يا رب كل اللي تشوف الفيديو بتاعي كده ايدها تجري على اللايك لوحدها ان شاء الله. اهي يا جماعة، بس وكل سنة وانتم طيبين، وكل سنة وانتم في احسن حال ان شاء الله. انا معلش فيديوهاتي كده على قدها، بس ان شاء الله ربنا يكرمنا ويقبلها وسطكم ان شاء الله.